السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين. الحلبة ما بتتعملش الا في الشتاء، والنهاردة هعمل حلبة 3 كيلو، عليهم ربع حلبة، عليهم ربع سمسم، عليهم ربع سوداني. وانتي مزاجك بقى، عايزة تكتري السمسم والسوداني كل ما تحبشي وتحطي الحباش كتير تطلع معاكي اللهم صل على النبي جميلة وتاكلوها في الهنا يا رب. وكده اهو هحط معلقة مغاد. دي كوباية حلبة معقودة، ربع كيلو. معلقة مغاد اهو على ربع كيلو الحلبة. تمام. وهحط معلقة ونص دقيق اهو وتتقلب بقى كده حلو اهو. وان شاء الله تطلع معاكم حلوه ومظبوطه. دي الحلبة المعقودة. دي الحلبة المعقودة اللي بيقولوا عليها مفتقة. بس دي احنا هنا في اسكندرية بنقول عليها معقودة. حلبة بنقول عليها حلبة معقودة اهو. الخليط كله ما فيش حاجة باينة الا ايه الحلبة، عشان تطلع معاكي مظبوط وتقلبيها حلو وتخلي ايه الحاجة كلها تبقى ايه سوا واحد اهو. ادي بقى ايه السوداني حاجة كده، عشان بعد كده هقوم على النار. هي بتجهز كل حاجة دلوقتي وهي قاعدة كده، وبعد كده بقى هتقوم على البوتاجاز جوه. ايوه ده محمص اه. طعمه جميل. ده من عند الحاج ماضي. لا طعمه حلو قوي قوي يا نونو. خدي واحدة. سوداني. وهي دي السمسم يا جماعة. انتي منقياه طبعا. منقياه. ايه تحطي قد ايه سمسم؟ ربع كيلو. يبقى ربع حلبة، ربع سمسم، ربع سوداني. تمام. 3 كيلو عسل. وكل ما زودتوا الحباش كل ما كانت تبقى احلى، يعني تبقى احلى. سلام على السوداني كده وهي وبعدين يعني حاجة ام وائل لا يعلى عليها. اكيد طبعا. تسلم ايديكي قبل اي حاجه. الله يخليك. برضو تحمر معلقه دقيق قبل ما تحطي المغات والخليط اللي انت عملتيه. قبل ده بتتحمص. معلقه بتتحط نيه ومعلقه بتتحمر عشان ما تبقاش ايه خفيفه، تبقى ماسكه نفسها. ايوه اهو اتحمصت. وادي السمسم انت بتجيبي سمسم محمص صح؟ لا بجيب سمسم ني وانا بحمصه.
عشان ما يبقاش طري في الحلبة. هاتي الحلبة العسل. بسم الله بسم الله. اللهم صل على النبي. واو. هي الحلبة مش بتتحمص معايا؟ لا، الحلبة بتتحط متحمصة لوحدها. يعني انت بتجيبيها بتنقيها؟ انا بجيبها بغسلها وانقيها واحمصها هنا في البيت. وبعدين اروح اطحنها عند العطار. عند العطار بطحنها هناك، وانا بجيب الحاجة اروح طحنها عشان تبقى ناعمة. بتاعة البيت بتبقى ايه؟ ما ينفعش تطحن يعني في مطحنة البيت؟ تطحن في البيت بس مش بتبقى ناعمة زي ايه؟ بتاعة الراجل. بتنقيها وتغسليها وتسيبيها تنشف وتحطيها في مصفى وتسيبيها تنشف خالص، وبعد كده بقى تحمصيها. حطها في البلكونه وتحمصيها وتقومي موديها بقى عند الراجل. ايوه، حمصها في الفرن. حاضر. دول 3 كيلو عسل. على ربع حلبة، ربع سمسم، ربع سوداني، وحطت معلقه مغات ومعلقه دقيق. بس هي لسه ما اضافتش الحلبة، يعني هي كده حمصت معلقه دقيق. بيقعد قد ايه بقى على النار؟ بتاع ربع ساعه. ربع ساعه على نار هاديه، صح؟ يعني فهميني بس معلش. هو دلوقتي اهي النار عاليه. اول ما يغلي بتوطي عليه، تسيبيه بقى ربع ساعه يغلي. مع التقليب. واحط ليمونايه عشان ما تسكرش. الليمونه هتحطيها دلوقتي ولا في الاخر؟ لا، لما يقرب العسل يستوي. تمام. النبي فيكي واللي ياكلك ما يسقيكي، يا رب يبارك فيكي. كده عدى ربع ساعة. بسم الله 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 بسم الله. صلوا على النبي. صلوا على النبي يا جماعة. بسم الله بسم الله بسم الله. توكلت على الله. بصوا كده زي ما ماما بتعمل. بصوا المعلقة بتحكها فين عشان اي تكتلات تفكها على طول. عشان ايه؟ ما يبقاش فيه تكتلات. ايوه. حلاوة النبي فيكي. غلوة واحدة وتطفي. خلاص كده؟ وبعد كده بقى السوداني يتحمص ويتحط. اللهم صل على النبي. شايفين بيفك ازاي؟ اي حاجة فيها غلطة ما فيهاش. الحمد لله الحمد لله. دلوقتي بقى هتعمل السوداني تحمصه. ما انا فاكره. يلا اهو يا جماعه، حطينا السوداني لحد بس ما يتحمص، وبعدين بنحطه على الحلبة. معلش بقى سؤال، هو حضرتك هتصفي الزيت ولا هينزل بالزيت؟ لا، بالزيت. ليه يا ست ام وائل؟ عشان تبقى مظبوطه.
كل الزيت ده؟ كل الزيت ده اوبا. مش هيبان. لا ما هو مش بيبان فعلا، حقيقي هو حقيقي مش بيبان. لا مش بس ليه كل بيبان. الزيت ده؟ احنا ممكن نصفيه. لا نصفيه ليه؟ انت مش لازم تعملي حاجه تظبطيها؟ معلش يا ماما، اصل انا عمري ما عملتها. ايوه بقى. بصوا اللون السوداني ابتدى يغير ازاي. كده خلاص استوى، بقى عامل زي البندق. نبي فيك نبي تمثليكي. صلي على النبي. شايفه الجمال بقى شم الريحه مش قادره. صلوا على النبي. الله يستر. اللهم صل على النبي. حاجة ام وائل لا يعلى عليها. ماشي يا ست ام وائل، ادينا بنتعلم. تاكلوا وانتم مطمنين، وعايزاكوا بقى تعملوا لي بقى ايه بقى؟ تعليقات كتير، تعليقات كتير كتير ولايكات كتير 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 كتير. عشان خاطر الست ام وائل. ايوه بالله عليكم. اهو لما تبرد بقى هوريها لكم. بصوا بقى بعد ما اتعملت اهي، والله بصي السمك بتاعها ولا هي كده بردت خالص. بصوا العرق. ولا رفيعه ولا تقيله، مظبوطه، وطعمها زي العسل. لا تسلم ايدك بصراحه. والله تاكلوها كده مش هتنسوا طعمها. بس امشوا بس على الخطوات والمقادير والكلام اللي اتقال لها 100. تسلم ايدك. نشوفوكي في فيديو جديد يا حاجه. ربنا يخليكي. في كده بس اشوف. دوقي بقى، محشيه كلها سوداني وسمسم. دوقي، ايه رايك بقى في طعمها؟ تحفه، جميله. السمسم محمص. محمص السمسم ومحمصه السوداني والسوداني محمص. طعمهم حلو جدا، حلو قوي بجد. تسلم ايدك. تسلمي. جربوها بالطريقه دي ان شاء الله هتعجبكم. يلا ونشوفكم بقى في فيديو جديد. سلام.